بابا فهد حضروني للفراق، كني بدخل زلزلة موت بعناق. جودوا صرخة جروحي، جرحوا بالبعد روحي، علموني عن قساوة موت في داخل جسد. بابا فهد البلاد اليوم غطاها السواد، تكحلت بالبعد أطراف الشوارع، المداين صارت تضيق والصدور صارت تضيق. على كبر المصيبة، لا تذكرت انك على شق اللحد. بابا فهد يا بعد كل القصايد، يا وله كل القوافي، يا الفيافي، يا الصحاري، يا المداين، يا الجزيرة، يا وطن مغروس في شفة مواطن، ساكن بالحب في أطهر بلد. بابا فهد تدري وش ودي أقول لك بعد ما ضاق صدري من غيابك، بعد ما طاحت عيوني عند بابك؟ إيه أحبك والله أحبك، وارجع أحبك وأحبك، يلي ما غيرك سند.